الدرس الثاني: الإسكندرية عروس البحر المتوسط. قال بكار: قرأت أمس عن مدينة عريقة بها معالم آثارية وتاريخية فرعونية ويونانية ورومانية وقبطية وإسلامية، بالإضافة إلى الطبيعة الساحرة، حيث يتعانق التاريخ والطبيعة كي يرسما معا لوحة رائعة على شاطئ البحر الأبيض المتوسط. هل تعرف هذه المدينة يا بساط الريح؟ بساط الريح، نعم أنا أعرفها يا بكار، هيا نذهب إليها، إنها الإسكندرية. طار بساط الريح وبكار جالس فوقه، فرأى من بعيد البحر الأبيض المتوسط، ورأى قلعة قايتباي ومتحف الأحياء المائية والمتحف الروماني والمسرح الروماني وعمود السواري ومكتبة الإسكندرية. بكار: ما هذا يا بساط الريح؟ إنني أرى قصورا فخمة وحدائق غناء، هيا بنا نحلق فوقها لنعرف ما فيها. هذا قصر المنتزه يطل على شاطئ البحر، إنني أشاهد أشجارا وأحواضا زهور وحدائق واسعة، وكلها بنيت على الطراز الإسلامي. انظر يا بساط الريح، هذا قصر آخر يقع وسط حدائق خلابة تنتشر حوله تماثيل، وذلك قصر رأس التين. بساط الريح: إنني أرى كنائس هذه كاتدرائية الكرازة المرقسية في محطة الرمل، بناها أحد تلامذة السيد المسيح، وهذه كنائس أخرى ومساجد كثيرة، وهذا مسجد سيدي أبي العباس المرسي، وهذه مئذنته الشاهقة الارتفاع وقبابه الأربع، وهذا مسجد الإمام البصيري، وهذه مساجد أخرى. حقا إن مدينة الإسكندرية عروس البحر المتوسط. يلا يا حبايبي هنروح مع بعض للكلمات. عريقة يعني قديمة أصيلة، خلابة شديدة الجمال، فخمة عظيمة القدر، غناء كثيرة الشجر، الطراز النمط والشكل، الشاهقة العالية. ونروح مع بعض للتدريبات والأنشطة. ضع عنوانا آخر لهذا الدرس. يلا يا حبايبي مين عارف عنوان للدرس؟ ها؟ الإسكندرية تتعانق الطبيعة والتاريخ معا، أو في الإسكندرية تتعانق الطبيعة والتاريخ. طيب اكتب لافتة عن الحفاظ على نظافة بيئتك. في عندنا كذا لافتة: النظافة من الإيمان. طب وإيه تاني؟ حافظوا على نظافة مدينتكم. لماذا سميت الإسكندرية عروس البحر المتوسط؟ ليه الإسكندرية سميت بهذا الاسم عروس البحر المتوسط؟ ليه؟ مين عارف؟ مين مركز معايا؟ لأنها تتمتع بموقع جميل على البحر المتوسط، وتمتلئ بالحدائق الغناء والقصور الشاهقة والآثار والمساجد. طيب السؤال اللي بعد كده: ما الآثار التي أعجب بها بكار في الإسكندرية؟ إيه الآثار اللي أعجب بها بكار؟ أعجب بقلعة قايتباي
ومتحف الأحياء المائية والمتحف الروماني والمسرح الروماني وعمود السواري. السؤال اللي بعد كده، صنف الآثار التالية إلى قبطية وإسلامية. مين عارف ايه اللي قبطي وايه اللي إسلامي؟ قبطية زي ايه؟ كاتدرائية الكرازة المرقسية. طب وإسلامية زي ايه؟ قلعة قايتباي ومسجد أبي العباس المرسي. هنروح لخريطة الكلمة. خلابة يعني ايه؟ معنى خلابة، مين مركز معايا؟ معنى خلابة يعني ايه؟ شديدة الجمال. طيب ومضادها؟ مضادها قبيحة. نوعها هي عبارة عن ايه؟ اسم ولا فعل؟ خلابة هي اسم. طب الجملة، كل واحد يفكر في جملة. الإسكندرية مدينة شديدة الجمال. مدينة الإسكندرية شديدة الجمال.